شوفوا اليوم شنو جبت لكم بيجامه كلش حلوه، الخامة مالتها، الفرو مالتها ناعم يجنن وبسعر جدا مناسب، بسعر 13,750 فقط. تعالوا خليني اراويكم بقية النقشات. شوفوا الجمال، شوفوا شغلات، اشياء كثير ترى تجنن. باعوا هذا الموديل الثاني يكون بهالشكل، سعره جدا مناسب. وتعرفون شنو الحلو بيهم؟ انه قياساتهم تكون free size، يعني تلبس كل القياسات، يعني ما تحتارون تظلون تدورون بالقياس، لان اي قطعه تعجبك تاخذيها وتنزليها. بعد جمال، شوفوا شلون نقشات حلوة ولطيفه، وفرنا لكم اياها اكثر من موديل. شوفوا هذا الموديل الثاني اللي يكون بهالشكل، بعد جمال مالته. ما احكي لكم عن الخامة الصورة، وقلت لكم شنو رايكم بالبيجامه اللي انا لابستها؟ ترى تجنن. هاي وحده من النقشات مالتها، كلش حلوة ولطيفه. شوفوا جمال هذا البيجي، كلش حلو ولطيف. طبعا وفرنا لكم اياها بهذا اللون الجوزي مالتها، بعد جمال. اي لون واي نقشه حبيتوا انتم، لا تنسون السعر، مثل ما قلت لكم سعر 13,750.